أنقذنا. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، ارفع عنا غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، يا رب ارفع غضبك، يا رب ارفع غضبك عننا. ضربت الكهرباء يا رب. يا ناس الدفاع المدني، يا ناس، يا رب ارفع غضبك، يا رب ارفع غضبك يا رب، يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. لا حول ولا قوة إلا بالله.